أكو ستارفاي هيتر، الحرارة فيها تتولد عن طريق أنبوب الكربون، والذي يكون سريع جدا في انبعاث الحرارة. تحتوي على غطاء شبكي كثيف مضاد للحرق. تحتوي أيضا على مقبض محمول لسهولة الحركة. الحرارة على درجتين لكحولية الاختيار ما بينهم. سهولة الحركة يمينا ويسارا، مما يجعل التدفئة تتوزع على نطاق أوسع. تغلق ذاتيا بمجرد تحريكها، وضمان استخدام آمن جدا.